ديالو. وهذا حتى هو غتكون واحد الحيثيات، واحد الظروف طراو داخل ديال مولاي العربي، راجل لاله عيشه الصديقه لانتيم ديال لاله زبيده اللي كان تزوج عليها ومن بعد غادي يطلقها. وفاش غادي يطلقها غتجي السي عبد السلام مع الرجعه ديالو مع غيسمع هذا الخبر وغادي يعجبو الحال، وهكذا غتسالي لنا القصه ديالنا في واحد لاجوا والفرحه والسعاده. هذا هو لو ريزومي جينيرال دو لوفر. نعتقد دابا ندوزو ليكسبليكاسيون ديال لي شابيتر شابيتر باغ شابيتر. علاش انا درت بحال هكذا؟ ما بغيتش نقسم لي فيديو كل شابيتر نديرو بسميتو، ما بغيتكمش ديروا واحد القاعده كسوله ديال انكم تعزلوا الشابيتر وتمشيو ليه غيكون اسهل. لا، انا غنشرح الفيديو اون جينيرال ونهضر على الشابيتر اون جينيرال باش نتوما بزمنكم، وسمحوا لي بزمنكم مصلحتكم انكم تشوف الفيديو وتشوف الشابيتر باش تفهم، لان من بعد غادي نشرحوا واحد الدرس ديال الشيما نيغاتيف، ومن بعد غادي نشرحوا كومون فير اون سيتوياسيون دو باساج، السؤال اللي السهل الممتنع، الحصان الاسود ديال الريجيونال اللي بعض المرات كيبقى يزيركم ديال سيتوي لو باساج. لا انا ما عرفتش. هاد لا ميتريز ديال الريزومي جينيرال بلس لو ريزومي ديال شاك شابيتر هي اللي غتمكنك من انك تكون تدير الشيما نيغاتيف بطريقه بلس انك تكون فاهم الشيما نيغاتيف، يعني الشيما يعني بحال قلنا الخطاطه ولا ديال السرد ديال الحكايه، يعني كيفاش مشات، كيفاش تحكات، باش بدات وباش كتسالي وشنو كاين الوسط، بلوس الفهم ديال الريزومي جينيرال والفهم ديال الريزومي ديال شاك شابيتر هما اللي غادي يخولوا لك باذن الواحد الاحد انك تفهم ان شاء الله كيفاش تجاوب على سيتوياسيون دو باساج، وكيفاش تجاوب حتى على الاسئله اللي كتكون كما قلت لكم الاسئله من 8 9 10 اللي كتكون اسئله ديال الفهم ديال القصه والفهم ديال الباساج. يعني داك الباساج اللي عندك في الجهه خصك تكون عارفو بعدا فين كاين، وباش غتعرفوا الشيما نيغاتيف زائد الريزومي ديال شاك شابيتر. إذا نبداو chapitre 1. Dar Chouafa. Deux éléments déclenchent le récit, la nuit et la solitude. Le poids de la solitude, le narrateur y songe et part à la recherche de ses origines. L'enfance, un enfant de 6 ans qui se distingue des autres enfants qu'il côtoie. Il est fragile, solitaire, rêveur, fasciné par le monde invisible. À travers les souvenirs de l'adulte et le regard de l'enfant, le lecteur découvre la maison habitée par ses parents et ses nombreux locataires. La visite commence par le rez-de-chaussée. Habitée par une voyante, la maison porte son nom, Dar Chouafa. On fait connaissance avec ses clients, on assiste à un rituel de Mezuk Gnawa et on passe au premier où Rahma, sa cuisine, et son mari Oued, fabricant de charrues, disposés d'une seule pièce. Le deuxième étage est partagé avec Fatima Bzioua. L'enfant, lui, habite un univers de fables et de mystères, nourri par les récits d'Abdullah l'épicier et le discours de son père sur l'au-delà. L'enfant de 6 ans accompagne sa mère au bain nord. Il s'ennuie au milieu des femmes. Cet espace de vapeur, de rumeurs et d'agitation était pour lui bel et bien l'enfer. Le chapitre se termine sur une querelle spectaculaire dont les acteurs sont la maman de l'enfant et sa voisine Rahma. Chapitre الاول جوج ديال لي زيليمون هما اللي كيبداو لينا لو ريسي، لا نوي اي لا سوليتود. الكاتب ديالنا جالس في الليل وجالس في لا سوليتود، شويه كيمشي وكيرجع لا ريشيرش ديال لي زوريجين ديالو، كيهضر على لونفون ديال 6 سنين اللي كان، اللي هو كيميزو على الاطفال الاخرين انه وحيد فراجيل، يعني الصحه ديالو شويه على قد الحال، وغيفور حالم وفاسيني باغ لي موند انفيزيبل، كيعجبوه الخيال، يعني شي حاجه اللي ما كتبانش. من خلال هاد لي سوفونير دو لاديلت et le regard de l'enfant, les souvenirs de l'adulte et le regard de l'enfant, les souvenirs de l'adulte et le regard de l'enfant. ذكريات الراشد ونظرة الطفل، يعني الذكريات ديال احمد الصفريوي فاش كان كبير، لوتور ناراتور ادولت، ولكن النظرة ديال احمد الصفريوي الطفل لونفون اللي كانت عنده 6 سنين. القارئ اللي وحنا كنبداو في الاكتشاف، كنكتشفوا الدار اللي ساكنينها الاباء الوالدين ديال احمد الصفريوي والناس اللي ساكنين معاهم. الزياره ديالنا باش كتبدا في هذا الشابيت كتبدا بلو غير شوسي، يعني تنقولوا السفلي اللي ساكنه فيه لا فويونت شوافه ولا العرافه ولا لا كنزه، واللي عليها مسميه الدار دار شوافه. من بعد كندوزو للبروميي اللي كاينه فيه
باردون ملي كنجيو تما كيهضر لنا حتى كيلكو كليون اللي كيجيو عندك لاله كنزه، وغنحضروا حتى لواحد كومون دير كيفاش قال لها هو ان روتويال، يعني واحد التقليد كيتسمى تقليد. لا تراديسيون اي كولتور، واحد لا تراديسيون، واحد التقليد، واحد لو روتويال ديال قناوه اللي غديروا لاله كنزه. من بعد غندوزو للبروميير فين كاينه رحمه بنتها زينب وصون ماري عواد فابريكون دو شارو اللي عندهم غرفه واحده. الدوزيام ايطاج اللي قلنا هو اللي بارطاجي ما بين فاطمه البزيويه اللي غدابز مع ماما، شويه غنهضروا عليه باردون ماشي فاطمه البزيويه اللي دابز بلوتو رحمه، ماما زينب هي اللي غدابز معاه فاطمه البزيويه. لونفون قلنا كيعيش واحد العالم ديال الميستير، يعني ديال السكري، ديال شي عالم بوحدو. هاد لو ميستير وهاد الشيء وهاد الخيال اللي هو عايش فيه، منين كيجيب القود ديالو باش يديفلوبا؟ كيجيبو من عند جوج الناس، من عند عبد الله ليبيسيي. هاد عبد الله ليبيسيي ديما تيبقى يعاود ليه على القصص ومن الحوارات اللي كيقول ليه باه على شنو، على لو دولا، على ما وراء الموت، يعني الجنه وجهنم والعذاب ديال الله والجزاء. فاش كيبقى يهضر ليه على هادشي هو اللي كون في الطفل هذا هاد لاسبي ديال لو ميستير ديال لو ميرفيو. وهنا فاش غنهضروا على لي زونغ ليتيرير، ابار انها اوتوبيوغرافي كتزاد ليها واحد المعلومه اللي غنسميوها حنا لو ميرفيو، وغتدخل في لو ريجستر ميرفيو. هذا علاش كيجيو دي باساج كيقول لك شنو هما هادو، كتقول انت لا